وين هذا عبد الملك الجميل؟ وين انت؟ من وين؟ من اليمن؟ من وين؟ من الحجة وجاي للعراق. انتم تحبون هاي السيارة باليمن، صح؟ شو تسمونها؟ طقم. طقم. هاي نخليها هنا، وهذا ان شاء الله اليمن تعود هم نخلي لك اياها هنا، تمام؟ شوف، وراح نعطيك فد شغله هم، ساعة حلوة تلبسها. انت جاي للعراق هنا شنو جاي؟ للعلاج. للعلاج. حلو، احنا نحطك بعيوننا، خليك هنا هنا، خليك هذه الك. حلو. بعد شنو؟ انتم جايين من اليمن، واني اللي يدعموني عراقيين، سعوديين، قطريين، اماراتيين، كل شخص هو متابعني هو انا اعتبره هو دا يدعمني، صح؟ فانت سمعت شوية هم تريد تشتري فد شغلات بعد، صح؟ وهذا همين تخليه هنا بجيبك، okay؟ بس بشرط انه اريد من عندك انه تقول هناك اني اشكر كل الداعمين وانطيهم بوسه. يا سلام. أشكر كل الداعمين وأعطيهم بوسة. لا لا، احنا نريد نشوف البوسه، البوسه احنا ما شفناها. لا، اقوى شوي، يعني هيك مثلا نسوي. كنا مسلمين وماكو فرق بين كل الانسانية، مو بس مسلمين، صح؟ صح. كنا بشر. تحب اليمن؟ إيه. احنا بلد واحد ان شاء الله. إن شاء الله.